السلام عليكم متتبعين ديالي الاوفياء، كيف نتوما؟ كنتمنىكم تكونوا بالف صحة وعافيه. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالي وعلى المتابعة ديالي وعلى هذا، وحتى المتتبعين ديالي جداد هما مرحبا بهم ومرحبا بكم، سواء ما كنتو كتبعوا القناة ديالي اللي هي قناة بوجراح داخل المغرب او خارج المغرب، مرحبا بكم وشكرا لكم بزاف لانكم ضميتوا الاسرة ديال القناة ديالي، شكرا لكم بزاف بزاف. المهم حتى نتوما كنتمنىكم تكونوا من المتتبعين ديالي الاوفياء ان شاء الله، وعلاش لا. المهم عواشر مبروكه، الله تعالى يبلغنا العيد لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله يا ربي. المهم كل واحد الله تعالى يرزقه يا ربي، كل واحد ترزقه باش يفرح وليداته ويؤدي الفريضة ديالو ان شاء الله يا ربي، وما يبقى حتى شي واحد بلا عيد ان شاء الله. المهم والحجج ديالنا الله تعالى يسهل لهم ويدوز المناسك ديال الحج كاملة بخير وعلى خير، سواء مغاربة جميع الامة الاسلامية ان شاء الله يا ربي. الحجج ديالنا ان شاء الله يؤديوا الفرائض ديالهم ديال الحج ان شاء الله يا ربي كاملة مكموله، والله تعالى يردهم لوليداتهم ولاهلهم ولعائلتهم ان شاء الله يا ربي على خير، ولا فاقدين ولا مفقودين، والله تعالى يتقبل منهم. هذا ما كان حبيب ديالي. المهم راني جبت لكم هذا الفيديو هذا خاص من مرجان، راني باقا غير في مرجان. المهم باقا ما ساليتش الجولة في مرجان. المهم راه صورت لكم هنا الغلم كاملة، جمعتها لكم في واحد الفيديو. هنا كاين الخمري، كاين السردي، كاين الحولي الاسباني، كاين الماعز، كاين الحولي شنو اسمه يا ربي، تمحضيت، يعني واحد النوعية ديال الحولي سميتها تمحضيت على ما اظن، هي هذه اللي كتشوفوا، ظنيت هي هذه وقيله، حيت انا ما كنفرقش ما بين الخمري والتمحضيت. المهم الخير موجود الحمد لله، وكل شيء كاين الحمد لله. الله تعالى يدوم علينا نعمه يا ربي امين، ولا لا تحرم شي واحد من نعيمه. هادشي اللي كان، الله تعالى يرزق كل واحد يا ربي الحبيب، ترزق كل من هو مسلم يا ربي، الله تعالى ترزقه من حيث لا تحتسب، ويفرح كل واحد، يفرح وليداته ان شاء الله في هذا العيد، ويؤدي الفريضة ديالو ان شاء الله. الله تعالى يرزق كل واحد باش يؤدي الفريضة ديالو. ايوا حتى اللي عنده مثلا اللي غيشري واحد الحولي اللي واحد 6000 درهم ولا 5000 درهم ولا هذا، يعيد على قدو، اللي يشوف شي واحد اخر محتاج يعيد ليه. راه بزاف الناس ما كتعيدش، وهذا راه ملموس صراحة الله، راني لمست بزاف الناس، كل عام كنشوف ناس ما كيعيدوش فعلا، وكتشوف اخر راه معيد بحولي كيدير 6000 درهم، 5000 درهم. كاين اللي كيعيد الحولي المهم على قدو وهكذاك، وكتكون القلب ديالو رحوم وكبير، وهذا كيشوف غيره. المهم كيف ما كتشوفوا هذا راه الحولي الاسباني، هذه نوعية الخروف الاسباني، راه هو اللي لفت انتباهي، ما عمرني ما شفتو نهائيا في حياتي، حتى شفتو يعني مشيت المرجان وشفتو. المهم ما عرفتش واش كاين في الاسواق المغربية كاملة ولا غير مرجان، ولا ما عرفتش بالضبط. اللي عنده شي فكرة على هذا الحولي الاسباني سبق لي شافو في الاسواق ديالنا وهذا، خليها لي في commentaire، نفيدوا بعضياتنا علاش لا. واللي شفت بزاف ولفت انتباهي اكثر واكثر، راه قلت لكم في واحد الفيديو من قبل من هذا، فيديو صغير. المهم عليه اقبال، عليه واحد الاقبال كبير كبير كبير، كيديوه، ما عرفتش علاش، ولكن المهم عليه اقبال. هذا راه الماعز، هذا راه المهم الماعز حتى هو صراحة الله كاين الخير تبارك الله في مرجان. انا ما مشيت حتى للسوق صراحة الله، من الطبيعة ديالي ولا من دائما ما كنمشيش للاسواق الكورنه ولا السوق الغلام ولا هذا، ولكن يعني مرجان ديت الوليدات هذا وخرجنا ومشينا. وشكر خاص لواحد صاحبتي اللي مشات معايا هي وليداتها، وانا مع حكم الوليدات تبارك الله وهذا، والوليدات كاملين صغار، يعني ما عرفتش نصور ونقابل الدراري في نفس الوقت. المهم مشيت من قبل وصورت داكشي، ما جانيش التصوير وهداك. المهم حتى مشات معايا هاد صاحبتي هادي، شكرا ليها بزاف بزاف، الله تعالى يوفقها في تربيه وليداتها، والله تعالى يرزقها شنو كتمنى مع دوك الوليدات، وتحقق لها رجاء في دوك الوليدات ان شاء الله. لان واحد الاخت، واحد السيدة اللي هي طيبة جدا، تحية ليك اختي رشيده، كنبغيك بزاف بزاف بزاف، ويا ربي توفقها لتربية بنيتها، عندها جوج بنيتات، دعيو مع الله تعالى يخليهم ليها ويوفقها، توصلهم داكشي اللي بغاتو. ما يعني صراحة الله واحد الاخت طيبة. المهم هذا ما كان، الله تعالى يوفق كل واحد. المهم كل واحد كيتمنى شي حاجة وفيها الخير الله تعالى ياتيه بها، هذا هو الخلاصة صافي. المهم ادعوا معايا حتى انا تقاد اموري وهذا الامور ديال القناة ديالي، حيت القناة ديالي باقي المهم توقف ليا فيها الربح وكذا، المهم فيها بزاف شي المشاكل. المهم دعوا معايا ان شاء الله يا ربي تعوض اموري، في تعوض لي القناة ديالي وهذا. ايوا هادشي اللي كاين. كنتمنى يعجبكم الفيديو، تشوفوا حتى النهاية وديروا like و partage، وما تنساوش تضغطوا زر الاشتراك باش دائما يوصل لكم الجديد. والمهم زر الجرس هو هذاك باش دائما يوصل لكم الجديد وتشتركوا، وهذا ما كان. ايوا وباش دائما ترقبوا مني الجديد ان شاء الله يا ربي كاين غير الخير. هذا ما كان، نخليكم على خير، نتلاقاو في فيديو جديد. ومهم ويقول لكم شي حولي جديد، ولكن الحواله راه هما هادو كاملين نزلتهم لكم. وبالنسبة للاثمنه راه حتى الاثمنه يعني راه كاينه، راه نخليها لكم يعني في صندوق الوصف، غنخلي لكم الاثمنه كلها حولي شحال كيدير. ايوا هذا ما كان. المهم ما تنسوش بعضياتكم، والله تعالى رحيم يحب الرحماء. الانسان اللي غيفكر يشري واحد الحولي اللي هو كبير يفكر في راسو يفكر في غيره. وهذا ما كان. راه كاين بزاف ديال اليتامى وكاين بزاف الناس محتاجين مساكين، وكاين الفقير وكاين المسكين وكاين اليتيم وكاين بزاف. الحمد لله الحمد لله وصافي على هذا، والله تعالى يوفقنا للخير. نخليكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.